السلام عليكم، اهلا وسهلا ومرحبا مره اخرى في الفيديو الثالث من هذه السلسله ديال الفيديوهات اللي كنطرحوها من خلال القناه ديالنا كراسه بويما، واللي من خلالها غادي نحاول نطرحوا واحد المجموعه ديال الدروس الموجهه للستاجير ديال التكوين المهني. الفيديو الثالث هذا بخصوص الماركتين استراتيجيك، وغادي نحاولوا اننا نشوفوا لو بروميير شابيتر اللي هو l'analyse de l'environnement. Alors juste à titre de rappel, pour se situer par rapport à ce que nous avons déjà vu. Donc شفنا الفيديو الاولاني اللي من خلاله طرحنا وشفنا le plan global de module. Le vidéo الثاني donc c'était en fait une vidéo pour traiter les généralités de base. Et cette vidéo va être donc la première vidéo dans laquelle on va traiter donc l'analyse ou le premier chapitre, l'analyse de l'environnement. Alors, ما عرفتش واش رديتو البال ولا لا. دونك اذا باقيين عاقلين على لا ديمارش، قلنا بان لا بروميير ايتاب او نيفو دو لا ديمارش عندنا الدياغنوستيك، l'analyse، ومن بعد لي شوا استراتيجيك، ومن بعد عاد لا ميز اون ابليكاسيون. Alors déjà من الديبار هضرنا على l'analyse de l'environnement. واش اناليز ولا دياغنوستيك؟ Alors généralement هنايا باش نفهموا هذه المساله هاد لا تيرمينولوجي دياغنوستيك اناليز، يمكننا مثلا نجمعوا واحد المجموعه ديال دونك لو دياغنوستيك كونسيست ان كوا كونسيست ا كوليكتي لي انفورماسيون. دونك يمكننا نجمعوا واحد المجموعه ديال المعلومات من المحيط ديالنا كو سوا لو ماكرو انفيرونمون ولا لو ميكرو انفيرونمون، ومن بعد حتى نجمعوا دوك المعلومات عاد ناخذوا الوقت ديالنا بور لي زاناليزي. الوغ يمكننا نديروا يعني هنايا غادي نضيعوا واحد المجموعه ديال لي ريسورس لي مويان باش اننا يعني نجمعوا هذه المعلومات، ومن بعد ممكن اننا من نبداو الاناليز نلقاو بان اول انفيرونمون اللي غادي اناليزيوه اللي هو مثلا انفيرونمون ليغال، غادي نلقاو بان كاين واحد القانون اللي كيمنع علينا اننا نشتغلوا في واحد المجال معين. دونك هنا سي بور سيت ريزون اخترنا اننا نسميو l'analyse parce qu'on est en train de faire quoi en fait? En même temps on est en train de diagnostiquer et d'analyser l'environnement. Donc c'est pour cette raison on a appelé ce chapitre l'analyse de l'environnement. Alors l'analyse de l'environnement إذا باقيين عاقلين donc في le chapitre ou le module اللي شفتوه في la première année, qu'est-ce qu'on a fait? On a situé l'entreprise dans son micro-environnement. Le micro-environnement a été situé donc au niveau du macro-environnement. Donc on a l'entreprise centre, le micro-environnement, le macro-environnement. Alors وقلنا بأن العلاقة اللي كاينة بين l'entreprise et ses environnements, que ce soit le macro ou le micro-environnement, on a une relation rétroactive, واحد العلاقة اللي هي تفاعلية. Le micro-environnement qui attire à l'entreprise, ou l'entreprise qui attire à le micro-environnement, ou le macro-environnement également qui attire à l'entreprise, ou l'entreprise qui attire à le micro-environnement. Donc حنا شنو غادي نحاولوا نشوفوا؟ غادي نبداو بلو ماكرو-environnement، يعني غادي من العام وغادي ننزلوا للخاص. Donc غادي نبداو بلا définition du macro-environnement. Donc le macro-environnement peut être défini, il peut se définir comme un ensemble d'éléments et de facteurs externes d'ordre général influençant le comportement de l'entreprise. طبعا حنا هنايا في واحد لا ديمارش، هاد لا ديمارش كنحاولوا نجمعوا المعلومات، دوك المعلومات غادي نحلوها، وملي غادي نحلوها غادي نخرجوا بخلاصات ونتائج. دوك النتائج غادي يسمحوا لنا باش اننا ناخذوا اختيارات استراتيجيه، ومن بعد دوك الاختيارات الاستراتيجيه اللي غادي نختاروها غادي نحاولوا اننا نطبقوها من خلال واحد المجموعه ديال السياسات لي بوليتيك بري برودوي ديستريبيسيون اي كومونيكاسيون. دونك في هاد لا بروميير ايتاب ديال لو دياغنوستيك qu'est-ce qu'on va étudier? On va étudier les facteurs externes d'ordre général qui constituent donc le macro-environnement et qui influencent le comportement de l'entreprise. شنو هما هاد les facteurs externes؟ هما اللي كان نسميهم PESTEL. PESTEL donc PESTEL P E S T E et L. منين ما جات بيستل؟
politique, économique, social, technologique, écologique et légal. Donc P ديال politique, E ديال économique, S ديال social, T ديال technologique, E ديال écologique et L ديال légal. C'est-à-dire كنحاولوا اننا ندرسوا هاد لي زونفيرونمون كاملين. L'environnement politique, l'environnement économique, l'environnement social, l'environnement technologique, l'environnement écologique et l'environnement légal. كنحاولوا نديروا التشخيص ديال هاد لي زونفيرونمون كاملين. غادي نبداو باول environnement. عندنا l'environnement politique. Le climat politique, niveau démocratique, la justice, etc. دونك هنا كنحاولوا ندرسوا مثلا اذا كانت شركه ولا كان عندنا واحد غادي شركه غادي نلونسيوها في واحد الدوله معينه. غادي نحاولوا ندرسوا l'environnement politique ديال داك الدوله فين غادي نديروا داك المشروع ولا داك الاستثمار. دونك شنو غادي ندرسوا؟ غادي نحاولوا ندرسوا الكليما بوليتيك، ماش كاينه لا ديمقراطي ولا لا، مثلا العداله كي دايره، واحد المجموعه ديال لي فاريابل كي كونستيتيو هاد l'environnement politique. Deuxième environnement غادي ندرسوه عندنا l'environnement économique. وفي l'environnement économique شنو غادي ندرسو بالخصوص؟ غادي ندرسو le taux de croissance, l'inflation, climat des affaires, etc. دونك غادي نحاولوا نشوفوا داك الدوله ولا داك المجتمع ولا داك المدينه ولا داك الجهه طو دو كرواسونس كي داير، واش كاين مثلا نمو عام على عام كتزاد لاكتيفيتي ايكونوميك ولا لا، لانفلاسيون الزياده العامه في الاسعار، واش عام على عام كاين الغلاء كيتزاد ولا ما كاينش، لي كليما دي زافير واش كاينين مؤسسات في داك المدينه ولا في داك الجهه ولا في داك الدوله اللي كيساعدونا باش اننا يعني كيوجهونا ملي كنبغيو نديروا استثمار ولا باش ممكن نلونسيو واحد المنتوج معين، واش داك المدينه ولا داك الجهه فيها يعني شركات اخرى متخصصه في مجالات وحده اخرى، ودوك التخصصات اللي تقدر تفيدنا، لان هنا كان اون اي اون تران دو ريزوني اون تيرم دو كوا، اون تيرم دو شين دو فالور. دونك اون شين دو فالور، سلسله قيم، دونك شين دو فالور. دونك طبعا اذا جبنا حنايا مثلا واحد الشركه اللي هي متخصصه في المجال مثلا ديال البلاستيك، وغادي نمشي لواحد الدوله اللي ما فيهاش ما فيهاش صناعه بتروليه، دونك اوتوماتيكمون باش نشريو داك المواد البلاستيكيه فاحنا 100% خصنا نستوردوها، واذا كنا غادي نستوردوها طبعا الثمن غادي يكون غالي. دونك وعلى حسب طبعا هذا الثمن اللي غادي يكون غالي واش كاينه اون لوجيستيك ولا لا، واش داك الدوله فيها ميناء كبير، فيها مطارات كبيره، فيها طرقان اللي من خلالهم يمكننا اننا ننقلوا داك الماده الاوليه اللي غادي نجيبوها وغادي نشتغلوا بها. دونك هذا الشيء هذا كامل كندرسوه في المحيط الاقتصادي. من بعد عندنا l'environnement social, la démographie, la culture, les valeurs, l'éducation, etc. دونك مثلا في l'environnement social غادي نحاولوا نشوفوا داك الدوله النمو الديموغرافي ديالها كي داير، واش يعني الفئه الشابه هي اللي كبيره ولا الناس الفئه العمريه مثلا ديال اكثر ب 50 عام ولا 60 عام هي اللي كبيره. هاد لا ديموغرافي غادي تاثر، بحال مثلا جو دي نامبورط كوا واحد الشركه اللي كتصنع الحفاضات ولا ليكوش ديال الاطفال غادي تلونسا، ما يمكنش انها دير معمل كبير ولا مشروع كبير في واحد الدوله اللي العدد الولادات مثلا قليل. دونك هنا كيطرحوا هاد الاسئله هادوما كنحاولوا نطرحوهم، يعني ما كاينش واحد اللائحه محدده ديال الاسئله اللي يمكن نطرحوهم، ولكن كنحاولوا نتبعوا داك لو بون سونس كون ابل لو بون سونس، et à chaque fois on pose des questions et à chaque fois on pose une question on essaye d'apporter des éléments de réponse et ainsi de suite et ainsi de suite. Donc généralement fait des études de l'environnement comment ça se passe، يعني ما كيكونش واحد ولا جوج هما اللي enfin واحد هو اللي مكلف بليتود، مي كيكونوا كنديروا سكون ابل داك التقنيه ديال البرين ستورمين، يعني كنجتمعوا مع واحد المجموعه ديال الاشخاص وكنحاولوا نطرحوا الاسئله، ودوك الاسئله كنحاولوا اننا نجاوبوا عليهم، وطبعا دوك الاسئله كيكونوا مرتبطين بالاهداف اللي حنا ديجا مسطرينها. دونك عندنا من بعد l'environnement social, l'environnement technologique, مثلا taux d'équipement, le niveau d'accès à l'internet, la recherche, etc. دونك مثلا عندنا واحد الشركه اللي غتلونسي واحد لابليكاسيون ولا واحد لوجيسيال جديد،
وداك اللوجيسيال خدام مثلا بلا تكنولوجي ديال كلاود، يعني خص اوتوماتيكمون لا كونيكسيون د الانترنت تكون مزيانه، وغادي نلونسيو هذا البرودوي في واحد الدوله اللي ديجا الدي بي ديال الكونيكسيون ثقيل. Donc ça c'est un frein de croissance ou bien de développement de notre projet. Donc on prend en considération le niveau d'accès à l'internet ou le taux d'équipement. مثلا داك شحال الناس اللي عندهم l'accès à l'internet، هاد الناس اللي كان عندهم l'accès de l'internet واش كيدخلوا à travers le téléphone portable ou à travers les PC ou à travers يعني d'autres objets connectés à l'internet. Donc هنا كنحاولوا ندرسوا هاد l'environnement technologique en sa globalité. Donc داك l'écosystème technologique كامل كنحاولوا اننا ندرسوه. La recherche également واش كاينين جامعات اللي كيديروا البحث العلمي etc. لو نيفو ايكولوجيك هنا بالخصوص عاوتاني، يعني اذا بغينا نربطوا ليكولوجي مع الليغال، واش كاينين قوانين ديال الاحترام للبيئه، واش كاين واحد الثقافه ديال الاحترام ديال البيئه، واش كاين دي نورم معايير قياسيه باش نحترموا يعني ديال الاحترام البيئه في داك الدوله ولا في داك الجهه فين اننا غادي نلونسيو داك المنتوج ولا غادي نلونسيو داك الشركه ديالنا. اي فينالمون عندنا لونفيرونمون ليغال. هنا كنهضروا في لونفيرونمون ليغال بالخصوص كنهضروا على لو نيفو دو ليجيسلاسيون، القوانين، لي ريغلومونطاسيون ايتترا. مثلا السؤال اللي يمكننا نطرحوه، واش يمكن اي واحد فينا يفتح فارماسي الجواب لا. علاش؟ لان خص يكون عندنا ان ديبلوم ديال دكتور فارماسيان ولا فارماسيين. دونك هاد الدبلوم هو اللي كيخولنا باش اننا نمشيو نتسجلوا في لوردر ديال لي فارماسيان. دونك كاين واحد، وشكون اللي يفرض علينا هذه المساله؟ هو كاين واحد القانون اللي كيقول بان باش تمارس هذه المهنه هذه خص يكون عندك ديجا درستي هاد المهنه هذه. دونك حنا كنهضروا كاينين قوانين هي اللي كتاثر واحد المجموعه ديال الانشطه ديال الشركات. دونك انا قبل ما غادي نمشي نلونسي داك الشركه ولا نلونسي داك المنتوج، خصني نشوف هاد القوانين اللي كتاثر هاد المنتوج ولا هاد النشاط ديال هاد الشركه. بحال مثلا غادي نامبورتي للمغرب واحد مثلا المواد ديال التجميل، فانا قبل ما نامبورتي دوك المواد ديال التجميل في اطار مشروع خصني ضروري ناخذ الرخصه من وزاره ديال الصحه، ولا اذا كانوا مواد غذائيه من لونسا. دونك هنايا علاش؟ لان كاينين قوانين اللي هي كتاثر هاد النشاط ولا كتاثر البيع ديال هاد المنتوجات. دونك سي بور سيت ريزون il est conseillé avant de lancer un projet, avant de se lancer, ou bien avant de lancer un produit, de bien étudier l'ensemble de ces environnements, à savoir l'environnement politique, l'environnement économique, l'environnement social, l'environnement technologique et l'environnement écologique et finalement l'environnement légal. دونك هذا فيما يخص هاد لا فيديو، تروازيام فيديو اللي من خلالها شفنا لو ماكرو انفيرونمون. دونك الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاولوا نشوفوا لو ميكرو انفيرونمون، لي زاناليز اللي كيداروا في الميكرو انفيرونمون. دونك نشوفكم ان شاء الله في الفيديو الموالي.